هاي الشانقة يا اخوان راح ارجعها للماي، واللي يسأل ليش السبب، شوفوا اخوان هاي بيوضها بحلك هي، شوفوا هاي تخلي البيوض مالتها بحلك هي لمن تفقس يا اخواني، حتى الصغار مالتها اللي تطلع تبقى بحلكها. بعدين شلون الطريقة اللي تتخلص؟ السلام عليكم حبايب قلبي، شلونكم شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير. قبل لا نبدأ هذا الفيديو خلونا نصلي على محمد وآل محمد. طلعنا أمس للهور ونصبنا شبكات، وجيناهن اليوم من الفجر وحصلنا بيهن صيد خير من الله. خليكم ويا أحداث الفيديو، وإذا عجبكم هذا الفيديو لا تنسوني من اللايك والاشتراك. مع السلامة. اللهم صل على محمد وآل محمد. اليوم بلطي يا اخوان، خير من الله. شانك بس هو كبار يا شباب.
يا اخوان شانقه دبل. راح ارجعها للماي. هاي الشانقه يا اخوان راح ارجعها للماي، واللي يسأل ليش السبب، شوفوا اخوان هاي بيوضها بحلك هي، شوفوا هاي تخلي البيوض مالتها بحلك هي لما تفقس يا اخواني، حتى الصغار مالتها اللي تطلع تبقى بحلك هي. بعدين شلون الطريقة اللي تتخلص وتطلع الصغار ما اعرفها، ولكن هاي بيوضها يا اخوان. راح ارجعها للماي قدامكم، هاي شوفوا. يا الله يا اخوان. شباب شنو هذا طريقته، شوفوا هاي الطريقة الحلة. حرش هذا الحمري زين شباب، شبك خير من الله صايد. خلوني اختم وياكم.
بقلبي وصلنا وياكم نهاية حلقتنا. شفتوا الصيد اللي صدناه خير من الله، حصلنا نعمة، ولكن يا شباب بالنية وسمتية ماكو، لأن شوية جو متقلب، ساعة هو ساعة باردة ساعة حارة، فالسمكة ما تطلع إذا الجو بيه هو أو بارد. فإن شاء الله انتظرونا بالأيام الجاية بس يستقر الجو، وإن شاء الله راح نوفر لكم الصيد مالنا وراح يعجبكم إن شاء الله. لا تنسونا باللايك والاشتراك. مع ألف سلامة، تحياتي لكم إن شاء الله.